مجتمع شرقي محافظ. الغرب عنده انحلال خلقي. نحن مجتمع شرقي محافظ. كيف بمجتمعنا المحافظ في شيء اسمه ثقافة الاغتصاب؟ ثقافة الاغتصاب هو مصطلح أنشأته النسوية العالمية في السبعينات. هو مصطلح يدل على تطبيع العنف الجنسي ضد المرأة. مظاهر ثقافة الاغتصاب في الشارع، في المدرسة، في العمل، في كل مكان. التحرش في مصر مثلا 99% من النساء في مصر عانينا من التحرش. الشكل الثاني من أشكال ثقافة الاغتصاب هو لوم الضحية. عريانة هي عريانة ولا مش عريانة؟ بشكل بديهي يتم لوم الضحية في مجتمعاتنا في حال تعرضت للاغتصاب، مو بس الاغتصاب، في حال تعرضت للتحرش. لهذا الشيء احنا أدرى فيه بهاي الشغلات. أنا عمري 21 سنة، قاعدة من 21 سنة. 21 سنة وصرتي خايضة كل هالتجربة. من مظاهر ثقافة الاغتصاب الرجولة والأنوثة اللي بتروج للرجل وقوته وسلطته على المرأة والعنف والغضب والانتهاك. It's too hard but I like it. أنت رجل بجد. الاغتصاب هو جزء من الرجولة، لذلك الرجل الذي يغضب ويغتصب هو رجل. أنا هوريك إن مفيش رجال من عبد الله العطار. يا عبد الله فيه لأنه المجتمع اللي يروج للاغتصاب على أنه جزء من الجنس وجزء من المتعة الجنسية وجزء من دور المرأة في الجنس. بدك تعملي غصب عنك لأنه أنا جوزك ومثل ما بدي أنا بصير. من مظاهر ثقافة الاغتصاب النكران. المرأة هي التي تتحرش بالرجل وليس الرجل يتحرش بالمرأة. ما في ثقافة اغتصاب، ما في تحرش، الإحصائيات كذب. مش صح. هيدا رأيك، هيدا رأيك. فاتي اللي يصير عندك يصير عندي. احنا إذا بتريد أنت مرحب فيك. هل فعلا هن مش عايشين بالمجتمع؟ مش شايفين في ظلم على المرأة، في اغتصاب، في تحرش، في انتهاكات يومية وإساءات للمرأة وين ما كان في كل مكان؟ هات لي حادثة في جرنان إن منتقبة حد تحرش بيها واغتصاب. حلوة السكرت. الاغتصاب والتهديد بالاغتصاب. اللي تمشي كده يبقى التحرش بيها واجب مواطني. لا ينفع الكلام ده. كيف روج الإعلام لثقافة الاغتصاب؟ سمية بنت مصرية تعرضت للتحرش ووثقت بالمذيعة ريهام سعيد لتحكي عن قصتها، لتتفاجأ إنه ريهام سعيد وفريقها سرقوا صور خاصة إلها وطبعاً نشروها دون إذنها. كيف الموسيقى والفن روج لثقافة الاغتصاب؟ جول فوت الجول، جول فوت الجول، حطيته فيكي وعبيته فوت الجول. وكلامي هو اللي هيمشي. تحرش عيب. معقول؟ بالشركة بعد من بعدك أنت كلهم ينشحطوا. مسلسل بقعة ضوء في التسعينات يعرض التحرش كفكاهة. شو هالطول هذا مثل الفول. وحتى في نسخته الحديثة نفس المشاهد. كيف النساء روجت لثقافة الاغتصاب ضد النساء. نساء هم ملك اليمين، إن عشان أذلهم بيصبحوا ملكا للمسلم يستمتع بيهم كما يستمتع بزوجاته. التواطؤ لعدم إيجاد شرائع وقوانين لحماية المرأة من التحرش، من الانتهاك، من الاغتصاب. محكمة سعودية على داعية إسلامي متهم باغتصاب ابنته البالغة 5 سنوات وتعذيبها حتى الموت بدفع دية في مقابل إسقاط جميع التهم. هاي ثلاث باباكات. هاي طيري دوي معي يلا. فين اول توعوي قدام عباد الله. يلا. خشي سيري تريحين شيري الله يرحم الوالدين. سيري يلا وطي دابا يلا.
عدد النساء التي تقوم بالتبليغ عن التحرش والتبليغ عن الاغتصاب نادر جدا في مجتمعاتنا العربية لأنه لا تثق بالقوانين. القوانين العربية ضد الاغتصاب مهزلة حقيقية، لأنه دائما في قانون فرعي للمادة بيلغي الجريمة. بالجزائر العقوبة من 10 سنين إلى 20 سنة إن كانت قاصر، لكن يفلت المجرم من العقاب في حال تزوج الضحية. بالسودان الضحية مطالبة بإثبات براءتها، وإن لم تنجح تحاكم بتهمة الزنا، وإن كانت متزوجة ترجم حتى الموت. بالرغم من أنه مصر أوقفت تزويج المغتصب للمجني عليها عام 1999 وأقرت قانون بالإعدام أو الأشغال الشاقة أو المؤبدة أو المؤقتة، إلا أنه في قانون فرعي يسمى رأفة القضاة، بحيث يحق للقاضي تخفيف الحكم على المغتصب. بموريتانيا لا يوجد حتى قانون ضد الاغتصاب. طبعا حاب أذكر هون بواقعة اغتصاب طفلة موريتانية كان عمرها 11 سنة من قبل 3 مجرمين، وتم إحراقها، وبعدها طالبت الجمعيات الحقوقية بمشروع قانون ضد الاغتصاب. تم رفض القانون بعد اعتراض لجنة الشؤون الإسلامية بحجة تعارض المشروع مع الشريعة الإسلامية. في ليبيا تعتبر المرأة هي مرتكبة الجريمة، وتسقط العقوبة في حال تزوج المغتصب للضحية. في سوريا يتم إلغاء ملاحقة المغتصب وتبرئته في حال تزوج الضحية. الإمارات والسعودية يقتل قصاصاً أو يجلد، إلا أن القانون يعاقب الضحية في السعودية في حال كانت وحدها أو لا تلبس ما يسمى اللباس الشرعي. بالرغم من إلغاء قانون تزويج المجرم للضحية في لبنان، المغرب والأردن، بس هالشي ما منع إنه تزيد نسبة الاغتصاب بالمغرب من 58% 2015 ل 67% 2016. والدليل اشرح لي ليش أنت ضد قانون التحرش، مع أنه هذا قانون حيحمي البنات. وعموما الناس تخدع في قانون منع التحرش، تظنه أنه فعلا يمنع أي تحرش، والحقيقة أنه ما يمنع أي تحرش، ويمنع التحرش الذي لا تريده المرأة. هن ما بدهم النساء ترفع صوتها تشتكي عليكي بتقبل العنف. ثقافة الاغتصاب ما اجت من يوم وليلة، ثقافة الاغتصاب اجت بسبب اعطاء سلطة للرجل، رجال الدين وتجار الدين، سلطة عسكرية، سلطة اقتصادية على المرأة، فبالتالي اصبحت مملوكة. حتى لو تلبس قونية هم ينظرون إلها ويتحرشون بها. كانت معكم دارين حسن ببرنامج النسوية.